السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم مرة اخرى في قناتي وقناتكم صحة جمال تدبير مع زينه. نتمنى ان هذا الفيديو هذه تلقاكم ان شاء الله في تمام الصحة والعافية، وتكونوا فرحانين وناشطين واموركم كاملة ميسرة ان شاء الله باذن الله. صراحة عارفه راسي غبرت عليكم بزاف هاد القناة، وان شاء الله تكون هاد العودة هذه عوده ميمونة وميسره وما تجي حتى شي حاجة اللي تعاود ديني عليكم. بالنسبة لهاد la vidéo ديال اليوم غادي يكون فيديو spécial، بغيت ن partager معكم فيه واحد la page انستغرام ديال واحد البنت. كنت فايت ليا حطيتها لكم وقلت لكم باللي توصلت من عندها بواحد la commande ديال SHEIN، وصراحة كانت المعاملة معاها زوينة بزاف، وما نعاودش لكم زعما la commande كيفاش وصلتني. كل حاجة كيف ما بغيتها، وحتى السلعة ديال SHEIN تبارك الله راكم كلكم عارفينها، الناس اللي فايتين مكوموندين منها ومجربينها راه عارفين la qualité كيفاش دايرة، وحتى الاثمنه كذلك كتكون مشجعه. المهم هاد البنت هادي la page ديالها سميتها SHEIN by يسرا، غادي تلقاوني حاطه لكم le lien ان شاء الله في صندوق الوصف، دخلوا عندها وغادي تشوفوا les articles و les vidéos اللي غادي تكون partagées ان شاء الله في القناة اولا في la page عندها. وفي هاد la vidéo هادي غادي ن partager معكم les articles اللي وصلوها في هاد la commande هادي ديال هاد la semaine. كيف ما قلت لكم غادي ن partager معكم غير quelques articles من داكشي اللي وصلها في هاد la commande ديال اليوم، والى عجبكم ان شاء الله la vidéo غادي نبدا ن partager معكم d'autres articles. وان شاء الله الا بغيتو خليوها لي في les commentaires، نبقى كل مرة توصلها la commande نجي عندها ون partager معكم داكشي اللي وصلها، انكم تشوفوا la qualité وتشوفوا les articles يعني عن قرب، ماشي بحال كيف ما كتشوفوهم في le site. المهم باش ما نطولش عليكم la vidéo غادي نبداو على بركة الله. هاد la jupe كيف ما كتشوفوا كتجي على هاد الشكل هذا، tissu ديالها صراحة زوين خفيف الاستيك، هكذا كتجي la qualité ديالها. كاين هاد التريكو هذا كيجي تا هو على هاد الشكل ب les manches طوال، كيكون قصير شوية في اللبسه، حتى هو صراحة كيجي زوين. كاينه هاد la robe ب la ceinture ديالها كتكون من نفس الثوب، صراحة زوينة وخفيفة، كتجي حتى هي على هاد الشكل فيها هاد الفريفرات هنا. كاينه هاد l'ensemble هذا صراحة زوينة بزاف عجباتني، كتجي صراحة زوينة. ensemble فيها jupe و une veste، كتجي بهاد الشكل حتى هي، كتجي صراحة زوينة هذه في اللبسه. الا لقيت التصاور ديال هاد اللبسات هادو ملبوسين في le site غادي نقدر ن partager هم معكم في la vidéo باش كونكو تشوفوا كل حاجة كيفاش كتجي في اللبسه. كاين هاد le pull حتى هو الثوب ديالو زوين قطن. كاينه هاد la chemise، هادي chemise d'hiver، tissu ديالها معرفتش وقيلا دور كيقولوا لي قاطيفه وقيلا معرفتش، ما متاكداش من السمية ديالو. المهم حتى هو كيجي زوين بحال هكا oversize، كيجي زوين في اللبسه. المهم كيجي ملبوس oversize، كيجي واعر في اللبسه هذا، الا تنسق مع شي حاجة اللي تجي معاه راه كيبان واعر. كاينه هاد ال combine بال pantalon طويل، ها كيفاش تيجي من الفوق، كاين ها هو في une autre couleur. تقريبا ماشي نفس، هي نفس الموديل ولكن ماشي نفس ال tissu، مختلفين على بعضياتهم. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي هاد ال tissu ديال هذا، لا بقطن شويه، هذا بقطن شوية على هذا، هذا خفيف. كتكون فيها هاد السلسلة هنا اللور. كاين هاد le pull فيه هاد les strass، هاد les détails صراحة كيحمقوني انا، كيجيو زوينين. فيه غير كم واحد. المهم style ديالو زوين، ما كيبان حتى كيتلبس، الا تنسق مع شي حاجة زوينة فكيجي واعر في اللبسه. هذا ال tissu ديالو واعر واعر بزاف، رطب صراحة، حمقني هذا. من هذاك النوع اللي كيسخن au même temps ما كيقرش. هانتوما شوفوا كاين هاد le jean بهاد les détails هادي. كاين الناس اللي كيعجبهم هاد les détails صراحة، كيجيو زوينين في اللبسه. كاين هاد le manteau هذا ديال ال cuir، هما اللي خارجين دابا tendance. هانتوما كيفاش كيجي في هاد le détail هنايا، هو كيجي oversize في اللبسه. شوفوا من الداخل كيفاش داير، سخون ومقطع. هذا ديال الشتا والبرد، زوين زوين بزاف. صافي الا لقيت لكم التصويره ديالو يعني قريبه غادي نقدر نبارطاجيهم معكم. كاين هاد la robe هادي واعرة واعرة في اللبسه، ما كتبانش حتى كتكون ملبوسه. المهم الا لقيتها غادي نبارطاجيها معكم. هانتوما راه زوينة بزاف، طويلة كتهبط حتى لتحت. كاين كذلك هاد ال pochette كتجي حتى هي على هاد الشكل هذا، la qualité ديالها زوينة من داخل كيفاش كتجي، فيها هاد le détail في الجنب. انا قلت الله اكبر. كاين هذا صراحة زوين بزاف، شوفوا من تحت. هاد الصبيبيط هذا cute وزوين بون بزاف البنيتات، حتى انا كومونديت منه. ان شاء الله ملي غتوصل la commande ديالي غادي نبارطاجي معكم اشنو خديت لبنياتي. شوفوا les détails اللي فيه هنايا حمقوني الصراحة. وباش كيعجبوني السلعة ديال SHEIN بخصوص الصبيطات ديال البنيتات الصغار، واخا كيبان لكم هكا ولا كيكون فيه مثلا داك البزيم هنا، ديما كيديروا ليهم هاد scratch اللي كتجي ساهله في اللبسه للبنيتات الصغار ولا الوليدات الصغار. هاد les détails هادو اللي كيكونوا بساط بحال هكذا كيكونوا زوينين وعمليين بالنسبة للوليدات الصغار. كذلك كاينه هاد la ceinture هادي كتجي ب doré، معرفتش واش كاين فيها حتى l'argenté ولا لا. المهم هادي صراحة كتجي زوينة تلبس مع les robes. المهم انا غنتاكد ولا كانت في l'argenté غادي نحط لكم la photo ديالها ان شاء الله في la vidéo. شوفوا كيفاش كتجي واعرة بزاف هادي. كاين هذا حتى هو صراحة la qualité ديالو واعرة، كاينه فيه السلسلة هنا النور. شوفوا كيفاش كيجي من الداخل. الحاجة اللي كتعجبني في السلعة ديال SHEIN هي انها كيف ما كتكون في الصورة كيف ما كتوصلك في الحقيقة، يعني ما كيكونش فيها، ما كتلقاوش شي حاجة مبدله ولا la qualité ناقصه، ولا كيحطوا لك حتى الصورة التقريبيه، يعني تقدري تزومي وكتشوفي la qualité عن قرب. وبالنسبة كاين حتى هاد les faux ongles كيجيو بهاد الشكل هذا، صراحة زوينين البنات الا كانت عندك شي مناسبة ولا شي خريجة، ولا بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يركبوا les faux ongles. كاين هاد اللون، كاين بهذا، واش كيبان لكم مزيان ولا لا؟ كاين حتى هذا. الصحة والراحة لل cliente اللي خداتهم، صراحة فنين حمقوني. هذا حتى هو زوين ديال les bébés، شوفوا la qualité ديالو، فيه deux faces، سخون بالنسبة للوليدات اللي يلاه مزيودين في هذا البرد هذا. كيجي زوين هذا، باين ديال الوليد. كاين كذلك هادي، حتى هي زوينة مقطنه من الداخل، هاد ال motif اللي فيها الوسط صراحة زويون. واخر article غادي نبارطاجيه معكم، اخر حاجة غادي نبارطاجيها معكم هي ال tapis. هذه صراحة حمقاتني، غادي ناخذ انا شي وحده لداري. شوفوا كيفاش كتجي زوينة بزاف، رطيطبه وكتشرب، بحال هكا تقدروا تحطوها قدام la salle de bain، يعني خرجوا برجليكم فازقين، ولا عندهم وليدات صغار كيخرجوا برجليهم فازقين، comme quoi كتشرب الماء، ما غاديش تخلي الدار توسخ. وبهذا غادي نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون نال اعجابكم، ونتمنى انكم تشاركوني ارائكم في التعاليق. والى عجبكم la vidéo بغيتوني ندير لكم بحال هذا المحتوى هذا، قولوها لي في التعاليق، وان شاء الله انا ما غاديش نبخل عليكم. السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.